المال لله يا محسنين، الله يعطيكم، الله يبعث لك، الله يخليك، الله يحميك، الله ما يفرجيكي مكروه باللي بتحبيهم، يطول عمرك ويخليك، الله يخليك لأهلك يا شاب، الله يخليك، روح، الله يرد عنك، الله يرد عنك. آخ، الله يخليك يا خيي. انت ليش فاتح لنا هون على باب البناية؟ ما هذا مدخل بناية هون. يا عمي طيب شو يعني، شو اللي ضارر عليك؟ والله ما في محل. افتح برا على الزاوية هونيك، اقعد اقعد هونيك على الرصيف، هون على البناية كمان مش حلو يعني. يا خيي والله السكان اوادم والحي اوادم عم يتحننوا علينا مثل افضالك والله. الله يخليك يا رب ويخلي لك عائلتك ويخلي لك اهلك. انه واحد مثلك بهيدي عنده اسم الله هالصحه المنيحه، بعدك تقدر تشتغل، ليه ما بتروح بتشتغل؟ يعني قاعد عم تشحدك ازبط، روح اشتغل. والله يا خيي دورنا كثير على شغل ما في، وين بدك تلاقي شغل بهالبلد؟ والله ما خليت محل، ما خليت دكانه، ما خليت مطعم، ما خليت مؤسسة، ما رحت، ما في حدا، ما في شغل. الله يعطيك، بس انا بفضل زيح من هون تقعد هونيك على راس الشارع. يلا باي. الله يخليك يا رب، الله يتحنن عليك ويخلي لك اهلك ويخلي لك عائلتك. يا من انت كريم يا رب، يا من انت كريم يا رب. هي 5. يعطونا صبابيط، شو بدنا ناكل صبابيط؟ الله يوفقك، الله يتحنن عليك، الله يرد عنك، الله ينور طريقك. شو الله يخليك، الله يحفظك يا آدمي يا ابن الأوادم، الله يخلي لك أهلك. كنا بكيلة واحدة صرنا بكيلتين. ايه خيي الحمد لله ما لقينا الشغل ماشي، قلنا بنفتح فرع تاني. الحمد لله. حط عمي، حط حط، الله يخليك لأهلك، حط. هي هون؟ الله يخليك، ايه وحدة هون وحدة هون. الله يعطيك. الله يخليك يا رب. فروعتي كلها هلا على جل الديب وعلى الدورة وبالحمرة، كله فروعة.